ايوه يا استاذ يا استاذ اه. يا استاذ، المحفظه دي لقيتها وقعت منك وانت ماشي. محفظة ايه؟ بتاع حضرتك. المحفظة ديت مش بتاعتي يا استاذ. ازاي؟ انا شايفاها وهي واقعه. لا مش بتاعتي. لا انا شايفاها وهي بتقع من جيب البنطلون. مش بتاعتي انا يا استاذة، مش بتاعتك بتاعتي. لا اله إزاي يا الا أستاذ الله. مش بتاعتك دي؟ يا استاذة أيوة ما اقول لك أفهم مش بس. بتاعتي، انا بقول لك مش بتاعتي. ايه اقفل يا احمد، اقفل. مش عارف في ايه انت كده، مش عارف في ايه. شفتوش المحفظة بتاعتي؟ محفظة؟ محفظه ايه ايه؟ محفظتي راح. ايه اللي محفظة ايه؟ ما شفناش حاجه. لا هفتشكم موافقين؟ انا عن نفسي خلاص انا عارف، ما فيش مشكلة. طب طلعها. اهو يا حاج، اهو يا حاج. أهو. عيب كده، عيب. اهو تضيق. فتشي. اهو يا حاج. هات المحفظة. ايه ده؟ هات. ايوه محفظتي. يا حاجة انا مش عارف ازاي الموضوع ده حصل اصلا. محفظتي. مش انا بقول لحضرتك. بص انا هوديكم في داهية. اهدي لا بس. لا يا حاج انا ما عملتش حاجة والله. لا استني بس. لا هبلغ فيه. هبلغ فيه واديه في داهية. ازاي ده؟ يسرق المحفظة مني؟ لا يا حاج انا ما اخدتش حاجة والله. هي اللي لا طب اقول لك ايه يا حاجه، ينفع اقول لك بس كلمتين كده؟ ايه يا محمد، مش انت بتعمل كده يا محمد؟ محمد مين؟ مش انت ابن خالتي؟ خالتك؟ وانا اعمل كده ليه؟ ما اعرفنيش. تعرفنيش؟ محفظتي. يا لهوي. الحمد طب لله. مني في لحظه يا شيخ، عيب عليك بقى، عيب عليك. تعالى اقول لك حاجه. بقول لك ايه، نزلي بقى على المحضر بقى مقابل انها هتاخدي. ازاي الكلام ده؟ يا حاجه تتنزلي على المحضر، ومعلش المسامح كريم. ماشي؟ لا المحضر ده هيمشي. معلش خليها عليك. تعالي بس، انا اتكلمت مع الحاجه انها تتنزل على المحضر والمسامح كريم. ماشي؟ انت بقى راضيها بقرشين كده. انت بتقولي ايه؟ انا ما عملتش حاجة. يا عم ماشي، بس هي بتطلعها من جيبك، يعني ما يبقاش شكلك وحش. طلع. يبقى كده ماشي. دول كل اللي في جيبي. اتفضلي. حسبي الله ونعم الوكيل. اتفضلي يا حاج. ماشي؟ يلا اتكلي على الله. ازاي تعملي كده؟ انا ما عملتش حاجه. ما تعمليش كده برضه. ده باين عليك باين اصفر أصفر خالص. ايه ده، محفظه فاضيه. احنا خدنا نصيبنا بقى. حاجه ايوه.